Dans une vidéo publiée, ce lundi, sur le site, le secrétaire général par intérim de l'Organisation nationale des Moudjahidines, Mohanna Omer Ben Eladj, a sorti la grosse artillerie en révélant certaines facettes du général Khaled Nezzar. Je le dis, Khaled Nezzar a utilisé de nouvelles armes russes offertes à la Révolution, pour combattre Bourga sur sa route de Tunisie vers l'Algérie. Et aujourd'hui, Lakhdar Bourga est devenu son ami. Peut-être le considère-t-il comme un membre de sa famille. Mais il ne peut tromper personne, a déclaré le SG de l'Organisation nationale des Moudjahidines. En 1956, tu étais dans l'armée française, mais on ne savait pas où, ici ou en France. En 1962, tu es rentré par voiture de Tunisie et tu disposes d'un ranch au centre de la capitale, 20 hectares à Boukaoui, a-t-il ajouté. J'habite un 3 pièces cuisine et je monte les escaliers où je suis tombé. J'ai eu le bras cassé à 2 reprises, en plus des blessures de guerre et je suis unijambiste depuis 63 ans. Qu'on nous mette sur la balance et on verra qui de nous deux est lâche, a encore ajouté Ben Eladj, qui promet si le site de Nezzar l'attaque de nouveau, il fera d'autres révélations. دعمر مساء الخير يا دكتور. دعمر مؤخرا الموقع الجيري باتريوتيك اللي هو تابع للجنرال خالد نزار وابنه اللي هو الآن وهارب في الخارج، يعني كتبوا موضوع من طرف الصحفي عبد القادر آز هذا حول يعني موجه خصيصا لك انت كامين عام بالنيابه المنظمه، وانا قال كلام يعني مش في محله. اليوم الكلمه لك الدعمر، الموقع الرسمي للمنظمه، باش ترد على هذا الكلام هذا. حقيقه يعني واحد سمى روحه عبد القادر اس اللي كتب في السيت انترنت الجيري باتريوتيك il faut le souligner. oui. قال بأن المنظمة المجاهدين يعني دارت اعتداء على المجاهد الخضر بورقعة يعني واش مع اعتداء هذا يدل على الطلب المنظمة للوزير العدل باش يطلق سراحه نظرا للحالة الصحية نتاع الأخ بورقعة. نقول يعني باسم المنظمة الصحفي هذا الإنسان هذا ولا المعلم نتاعو، نقولوا بلي المنظمة حرة. الخضر بورقعة مجاهد، ومن واجب المنظمة تدافع ماشي برك على مجاهد، على الحق. هذا اللي دانا باش يعني نكتبوا لوزير العدل باش يطلق سراحه. ووزير العدل وزير جزائري، هو حكومة جزائرية موش أجنبي. هذه كاين نقطة ثانية أخرى، وهذه تكون على بال هذا اللي قدمنا هذا لا كريتيك ولا السبان، بأن حتى ولي بنت الأخ الخضر بورقعة يعني الطلب قامت بالنداء
النداء يعني باش يكون صراح أبوها اللي راه في حالة خطيرة. ماهوش غير المنظمة المجاهدين اللي دارت النداء، الوزير العدل اللي عنده السلطة باش على كل حال يتصل بالنيابة على مستوى مجلس الجزائر باش يشوفوا حل يعني هذا قضية هذه القضية. ونزيد حاجة شي اللي يعني تكون يعني خرج العادة خاطر مانيش عارف واحد كيفاه يغيظوا واحد اللي ربما حوص يعني بالك الوفاة نتاعو عندنا 60 سنة. نقولها باش كحب أخ خالد الزهر يعني خالد الزهر نقولوها كان استعمل سلاح جديد نتاع الروس اللي مدته روسيا الاتحاد السوفيتي في هذاك الوقت. الثورة الجزائرية استعملوا في 62 وقتل به الخضر بورقعة في الطريق كي جا يدخل من تونس جا للجزائر. واليوم الخضر بورقعة ولا حبيبو ولا واحد من العائلة نتاعو ربما يعتبروها هكذا. شكون يغلط ما يغلط حتى واحد. والشي هذا حقيقة صح. بقات نطاك الشخصية نتاعي كان محمد عامر بن الحاج اللاش طبعا كاللاش مو ونشد الدفاع ندافع على قايد صالح على جنرال قايد صالح. هذه في هذا الشيء واحد on choisit pas les amis de quelqu'un. أنا ما خيرتش الأحباب نتاع المسؤول هذا الألجيري باتريوتيك أحبابه في الجزائر ولا في الخارج. هو ثاني ما يدخلش في الأحباب نتاعي إلا نخير اللي نحب يكون حبيبي ولا ماهوش حبيبي. وبقات لاشتي نزيد حاجة نضيف حاجة كي عاد راح في الخارج عنده إمكانيات عنده اتصالات يروح يشوف ربما كاين بقى واحد عسكري واحد أو أكثر من أعضاء des éléments du 6e bataillon de chasseurs alpins بطايون نتاع اللي هو 27 نتاع فرنسا من 7 بدية اللي كانت في بلاد القبائل. يبالك واحد يتفكر نتكلم على الاشتباك التالي نتاعي وين حضرت يعني الاشتباك وين شاركت 56 في 11 أوت 56. نعطي له حتى لا دات نهار 11 أوت 56 في فرحونن كان هو في مسوحال يعرفوني بزاف. علاش؟ باسكو قسوني عندي 35 امباكت 35 ثقبة في الجسم نتاعي وداوني تقريبا 100. العسكر هذا نتاع فرنسا بالك عندهم لي زارشيف
ويقول له إلى سيدي تاع اللاش يجيب الشهادة نتاعهم. وفي هذاك الوقت في عود 56 نقول له بلي انت كنت مازالك في الجيش نتاع فرنسا، ما راناش برك ما راناش عارفين وين، إلا في الخارج ولا في الجزائر، يحارب ابن عمه. ما راناش عارفين وين راك وين كنت. وفي استقلال دخلت 62 بالسيارة فوق السيارة من تونس للجزائر، وديت لرونش، عندك الرونش في وسط العاصمة، وديت هضرتها حتى في التلفزيون في بوشاوي، 20 قطار في بوشاوي. ونقول لك أنا كذلك نعطيك ثاني اون اوتر انفورماسيون. عندي طالب بتي لوط تيران باش نبني دار لولادي في بلدية ديال إبراهيم، عندي 30 سنة مازال ما طلعتش. إلى يومنا هذا ما كانش جواب، ما ديتش اللو، ما ديت لا لو، وراني ساكن 3 بياس كويزين في شقة، والشقة نطلع سكاليي، وراني ديجا طحت في سكاليي، راه ذراعي كسرت خطرتين، هذا زيادة اللي بليسور دو كار. ورجل اللي ما كانش، والرجل ما كاش، انا رجل واحد عندي من 63 سنة دروك 63 ans. الوغ الناس يديرونا في الميزان انا وياك، شكون اللاش، شكون هو، إلا أنا ولا أنت. هذا ما نقول يوم هذا. كان نقطة أخرى على بالك واش نعيا، لو كان تزيد اون اتاك نقولها، نزيد نقطة أخرى اللي راهي مخبية الساعة هذه. بارك الله فيك. والسلام. وعليكم السلام، بارك الله فيك.